حتجيب لي اكثر اشياء بحبها ورح اجيب لها اكثر اشياء هي بتحبها، نشوف اذا بنعرف بعض او لا. اول شغله، اثنين، ثلاثة، اكثر شيبس. صح. انت صح؟ ايه. يا انا بحب البوشار بشكل عام، كثير كثير بحب البوشار. Thank you. عصير، واحد، اثنين، ثلاثة. اي صح. اسمع، توحة بتحب ليمون ونعناع كثير. هذا شو؟ انا ما بعرفه. ليمون ونعناع. يا انا عن جد بحب كثير ليمون والنعناع، بس هذا ما بعرفه، بس شكله طيب. يا انا هذا بحبه كثير. اندومي، واحد، اثنين، ثلاثة. اخضر، توحة بتعشقه، ما باكل غيره. انا ما باكل اندومي بشكل عام، بس اكثر شيء باكله اذا بدي اكل الاخضر، وانت هذا صح؟ انا الصح، انت صح ولا؟ لك جبت لك تنتين، عيشي بهالنعمة لشوف. لهلا نحن صح. يا بحبه، واحد، اثنين، ثلاثة. صح. يا جايبين نحن الاثنين دكتور فود. صدفة. ده انت صح ولا لا؟ ايه انا صح، انت صح. انا كل الالوان بحبها، يعني الاحمر كمان بحبه وكل شيء بحب، بس شلون جايبين دكتور فود صح؟ ما بعرف. اقنعيهم انه هلا مو عارفين. Okay اللي بعده، بذكرنا في بعض. حية. هذا. يا cute، ليكي انا شو حقيرة، جايبت لك جيلاتين حيايا. اشوف انت شو جايبه؟ يا هي بحبها، والديربي. ديربي. يعني I love ديربي. Okay شكرا كثيرا، جبناهم صح.